السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم وصفه الصافلي تجيش بزاف ساهله وبنين وهشيش ويجيكم على حبه. نروحوا مع بعض نشوفوا كيفاش خدمنا هاد الصابلي. هنا عندي 250 غرام تاع الزبدة تكون بحرارة الغرفة، plutôt la margarine. Bon الا بغيتو تضاعفوا الكمية donc ضاعفوا كامل المقادير. درت له كاس تاع sucre glace، la vanille، وهنا درت arôme de citron، تبغوا ديروه ولا ديروا juste la vanille. خدمت هذاك السكر والزبده مع بعض، بعد بديت نخدم فيهم هنا بال batteur. وش عندنا حبه بيض كاملة وصفار. Voilà راني زدتهم هنا، و toujours نخدم بال batteur ولا تخدموا بيديكم عادي. Voilà après اللي خلطت غاية غادي نزيد كاس تاع la maïzena ونبقى toujours نخلط بال batteur. Donc هاد la recette ما فيها ni زيت ni والو، يعني وصفه القديمة ويجيكم على حبه ويجي بزاف شباب. هنايا عندنا الفرينة، donc قد ما نلمو، وعندنا وحده خميره الحلوى، ما غادي لا يديفورما الشكل تاعها لا والو، يعني ديروها عادي. غادي نحلوها رقيقه وغادي يطلع شوية الحجم تاع الصابلي تاعنا. غادي نبدا نلم بلا ما نعجنو، toujours ال sablé لازم ما نعجنوش، juste نلمه. نبقى نزيد الفرينة غير بالعقل باش ما تغلبناش الفرينة ويشرب ويجيكم يابس ويجي يتشقق ويخرج لكم اليدام من بعد. نروحو غير بالعقل ونلم بهذه الطريقة. وكي نلموها نتوشوها باليد اللي تكون ناشفة، ماشي باليد اللي نكونوا نخلطوا فيها. شوفوا هنا la pâte تاعنا كيفاش جات. و toujours قبل ما نخدموا بها لازم نغطوها، ما نخلوهاش للهواء هكا parce que تنشف ولا تيبس. Voilà انا كي بغيت نخدم بها جبت papier cuisson ولا ديروا un plastique alimentaire وحلوا la pâte تاعكم هكا باش ما نزيدوش الفرينة وتنشف لنا la pâte. حليتها بسمك رقيق parce que انا دايرين فيها la levure chimique. ونجيب الطابع تاعنا، انا جبت هذا التقليدي عادي، ونغطسوه في la farine باش الحبة تجي متحوفه وما نبوجيش الطابع كي نقطع. ايوا باش تجيكم الحبة مع اختها toujours نطبعوا وحده complète ونطبعوا وحده اللي تجي هكا يعني محلولة في الوسط. هاو السمك اللي درتها بيها. وكي ديروه في papier cuisson ولا ديروه في البلاستيك يجيكم ساهله باه ترفدوها وبلا ما تخسروا لها الشكل تاعها. انا درت في le plat هنا ديروا papier cuisson ولا ديروا juste la farine الا ما كانش يلصق، ونديروهم يطيبوا. هاد الكمية دارت لي تقريبا 54 حبه، يعني كل حبه وحدها ماشي حبه فوق حبه. واللي يبغي يضاعف في الكمية يضاعف في المقادير فقط. Voilà هنا après لي طابو انا حمرتهم شوية، شوفوا كيفاش جاو كاع كيف كيف. وشوفوا كيفاش زاد شوية الحجم تاعها. J'espère la vidéo تاع اليوم و la recette تكون عجبتكم. À la prochaine.